لقد أجرى الله الكريم عادته على أن من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه. وفي صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يبعث كل عبد على ما مات عليه. فيا من عشت على التوحيد ستموت على التوحيد بإذن الله وتبعث على التوحيد، ويا من عشت على الشرك بالله ومنادات القبور والآئمة والأضرحة والاستغاثة بهم من غير الله تبارك وتعالى ستموت على هذا الشرك إن لم تسرع بالتوبة إلى الله تبارك وتعالى. يعترف علماء الشيعة أنهم يذكرون الحسين أكثر من ذكر الله، ويعرفون الحسين أكثر من معرفتهم لله. شاهدوا اعتراف هذا المعمم. ناخذ غيبة لو ما ناخذ؟ لأن ما نعرف الله شنو. نعرف الحسين أكثر من ما نعرف الله تعالى. نعرف الحسين أكثر من ما نعرف الله تعالى. لذلك ترى الشيعي في السكرات أو هو فاقد للوعي أو هو قريب من الموت، تراه ينادي: يا حسين يا حسين يا حسين. لا يكون آخر كلامه لا إله إلا الله، لأنه عاش على منادات غير الله تبارك وتعالى. شهدوا هذا السيد الشيعي هو في المشفى، لا ندري في سكرات أم في غيبوبة، وهو ينادي على الحسين من دون الله. يا حسين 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 يا حسين. عاش على دعاء الحسين ومنادات الحسين، سيموت على هذا، بخلاف أهل التوحيد. شاهدوا هذا الشيخ الكبير في العمر من أهل السنة والجماعة، كان مؤذنا وهو في السكرات كان يؤذن، لأنه عاش على التوحيد وعاش على الأذان. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. ففرق بين من ينادي يا حسين وبين من ينادي يا الله. فاللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا لا إله إلا الله.